سريع. حياهم الله المتابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. صيد سريع، وهسه جاي نشتغل احنا بالبروج، وكان ينزل تار عيون سود فوتوشوب. الله وكيلك فوتوشوب فد شي بعده فرخ. هسه كنا نشتغل بالبرج، هسه راح اراويكم البرج همين. انت ابقى هنا خل اراويهم البرج دقيقة. حبايب قلبي هاي البرج والله العظيم بعدني ما مكمله. هسه كنت جاي اشتغل بيه سيم، جاي اسوي سيم مالته، وان شاء الله من اكمله راح اصور لكم، لان امس ما صار عندي مجال اصور لكم، واليوم هاي هم رزق هسه اجتي. و بعد شنو بعد جعدنا، والبرج هم جاي نسوي ان شاء الله من اكمله اصور لكم اياه. واحتمال كل ما شوية اكمل من عنده اصور لكم، على مود يصير توصل الفكرة همين مالته شلون. يعني اكو هواي ناس، انا من الناس اللي ما كان يعرف، ما كنت اعرف اصلا اسوي، ما كان يعرف شنو، ما كنت اصلا اعرف اسوي ابراج، بس شوي شوي تعلمت. وهاي جبت لحين شوي شوي تعلمت بيها، وخلنا نشوف عبد الغنش راح يسوي. يلا بعد اخوك الله وكيلك، بعدها حارة عيون سود لو بيت، والله عيون سود. جيب الشقوف، جيب انا اشقف. يلا اشقف ابني اشقف، اشقف بعد. هي قول لا يطير. اوفا اوفا يلا انا اخوك الله وكيلك، صيد حار. عيون سود انا اخوك. يلا خل نشوف صورة حلوة للمتابعين. بعد اخوك والله طير من الشمس. هذا بعد قلبي لعيونكم والله. هسه نزل، احنا جاي نشتغل بالبرج وهو نزل، وان شاء الله من شوية هسه اكمل السيم مالته اصور لكم. ورا شوية منه اكمل، كل شوية منه اكمل من عنده اصور لكم، لان ما يصير اصور لكم وانا اشتغل يوم كامل، هم ما يرهم. يلا اقطع وارجع لكم بتكملة الفيديو. باي. الله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وهاي تكملة الفيديو اليوم الثاني، لان الامس ما صار عندي مجال انزل الفيديو. هاي التكملة راح يصير ويا ذاك الفيديو مال صيد مال التار. هاي الطير هسه نزل ويانا، هذا البصراوي البسود، هذا جاي ياكل. هذا حبايب قلبي هاي. والبرج بعدنا ما مكملين، خلينا نروح وياكم على البرج. هاي البرج حبايب قلبي، وبعدنا ما مكملينها، ان شاء الله نكملها ونصور. هسه جاي نسوي السقف مالتها، بس اكمل السقف همينه اصور لكم بس ان شاء الله. ومثل ما جاي تشوفون عبد الغني مستعجل يريد يروح يشقف شو اسمه البصراوي. هسه نزل الله وكيلك، هسه بعدها حارة يعني صار لها دقيقة دقيقتين، يعني فيلم هندي صدق. خل نروح له. يلا عبد الغني وين طير؟ يلا روح جيبه. والله بصراوي محلق، طير عادي بصراوي. دير بالك لا يطير غير كتلك. هلا وهي شي وخر مهدي. هذا صار انا اخوك راح ذيك الخرا ولي. استغفر الله يا ربي. يلا اقطع وارجع. راح البصراوي. هذا رجع خاش، هذا رجع راح يحط اعتقد. هاي هاي حبايب قلبي، هاي البصراوي اللي صدناها هسه. الصراحة قطعت التصوير ما كملتها، لأن أخويا قلت له انطيني الشقف خله شقفه ما يقبل. هاي حبايب قلبي ما جاي تشوفون فرخ بعده فرخ، صورة حلوة بعد أخوك. يلا اقطع
وارجع لكم بتكملة الفيديو. رجعنا لكم بتكملة الفيديو حبايب قلبي. هاي البصراوية كنت شو اسمه كان يام صاحبي، وهسه رجعتها احمر من فرخاتي، من الفرخات مالت. تعال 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 خلي اشوف. هاي البصراوية حبايب قلبي كان يام صاحبي وهسه جبتها، والقندي انطيت اياه، القندي كان موجود عندي. ورجعت لكم بتكملة الفيديو. اليوم بعد ما اكشي ما اعتقد، والبرج ما كمل، ان شاء الله من يكمل اليوم انزل لكم هاي المقطع صيد. وهاي البصرة شوفوا انه فرخات جبتهن وفرخاتن، والفحل مالته رجع على صاحبه بعدني ما جايبه حتى اصور لكم. والسطح صاير هوسه كلش، شوف حال السطح يا معود محترقين. ان شاء الله بس اكمل الابراج هم اصور لكم. اليوم ما اعتقد اكو شي بعد لان الدنيا صار المغرب. وحياكم الله، واذا عجبك المقطع ادعمنا بلايك واشتراك حتى نستمر. باي حبايب قلبي، اشوفكم بخير.